نحن في مدينة فاس المغربية قبل أكثر من 120 عاماً. هل رأيت ذاك الرجل الذي يسقي حماره ويجهزه للرحيل؟ لن تفاجأ إذا عرفت أن لقبه بوحمارة، لكن سيهولك ما سيفعله هذا الرجل بعد أن يغادر فاس، إذ إن بوحمارة على عكس ما قد يبدو عليه لقبه كان أذكى وأدهى وأخبث رجال المغرب، عندما نجح بتفجير أكبر ثورة وتمرد على النظام الملكي المغربي المسمى حينها المخزن، رغم أنه لم يكن إلا كاتبا عند أحد الأمراء، ودخل السجن عندما وصلت به الجرأة لتزوير ختم الخليفة، إلا أن هذه الجرأة ذاتها وصلت به لادعاء أنه شقيق الملك وولي عهده، مستخدما علومه الفقهية والشرعية لتأسيس الطريقة الصوفية الوزانية، كما سخر علومه الدنيوية ومعرفته الكبيرة بالسحر والفلك لخدمة حراكه، فصدقه المغاربة حتى بات على أعتاب أن يكون سلطان المغرب، لكن حروبه على النظام الملكي المغربي انتهت به أسيرا، بحيث لم يعرف تاريخ المغرب رجلا تعرض للتعذيب والإهانة كما كان مصير بوحمارة، الذي لم يطل به الوقت حتى كان جثة مرمية في أحد الأزقة بحسب أحد الروايات، وطعاما للأسود وفق روايات أخرى. فكيف انتهت ثورة بوحمارة؟ وهل حقا بدأ سقوطه بسبب امرأة لم يعشقها؟ الجيلاني المزور. في مدينة زرهون قرب مكناس عام 1862 ولد الجيلاني بن عبد السلام بن إدريس اليوسفي الزرهوني، ولم يلتصق به لقب بوحمارة إلا بعد أن نعته به خصومه جراء تجوله على ظهر دابته عندما كان ينشر دعوته. بدأ حياته الدراسية في فاس وتلمسان، ثم انتقل إلى الجزائر وباريس، كما درس في سلك الطلبة المهندسين قبل أن يعمل كطوبوغرافي في الجيش المغربي، ومن ثم موظفا في القصر السلطاني في مراكش، حيث شغل منصب كاتب لمولاي عمر الملقب بأبي حفص شقيق السلطان مولاي عبد العزيز. وهناك استطاع الجيلاني اكتساب الخبرة في مجال كتابة الوثائق وتوقيع العقود، كما عرف الكثير من خبايا وأسرار القصر، ما جعله يتجرأ على تزوير وثائق رسمية وتقليد ختم السلطان مقابل مبالغ مالية كبيرة، قبل أن ينكشف أمره ليتم حبسه عامين ثم نفيه بأمر سلطاني عام 1900. حينها لم يجد الجيلان بدلا من مغادرة فاس نحو الشرق على ظهر حماره، متخذا هيئة رجل صالح يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر، وما أن وصل إلى الجزائر حتى تواصل مع شيوخها، لكن ذكره انقطع فجأة بعدها. الرجل الصالح بوحمارة. بعد انقطاع دام نحو عام، بدأ حديث الناس عن ظهور رجل صالح يجوب القرى والقبائل، مبشرا بشيء لم يعهدوه من قبل، بنزول معجزة تحول المغرب لجنة على الأرض يقودها بوحمارة، الذي سمى نفسه مولاي محمد، على أنه الابن الأكبر للسلطان الحسن الأول، في الوقت الذي كان مولاي محمد الحقيقي سجينا لدى أخيه السلطان مولاي عبد العزيز. وكان بوحمارة حينها ينشر تعاليمه بين القبائل عن طريق نشرات خاصة بخط اليد تتضمن النهي عن المنكر، وسيلة لمعارضة السلطان مولاي عبد العزيز، كما تركزت حملته على ضرورة محاربة الكفار الذين يريدون الاستيلاء على البلاد، مستغلا علومه ومعرفته بالعلوم الشرعية وبالفقه لاستمالة الناس، كما استعرض خبرته بالسحر والتنجيم، وبرع في مجال الخدع السحرية وقراءة حركات النجوم ومواقع الأفلاك، على أنها هبة ربانية لبوحمارة الرجل الصالح الذي جاء لينقذ البلاد.
وفي أواخر عام 1901 عاد بوحمارة إلى وجدة ليؤسس الطريقة الصوفية الوزانية، جامعاً حوله كل الناس الناقمة على المخزن، قبل أن يبدأ في عام 1902 جمع الجيوش تمهيداً للسيطرة على المغرب. بوحمارة السلطان. تنامي قوة بوحمارة وجيشه جعل عامل تازة يستشعر الخطر، فعاجل بإرسال خطاب لقصر سلطان المغرب يطلب المدد، لكن السلطان عبد العزيز قلل من شأن بوحمارة ولم يحرك أي جندي، ما أغرى الجيلاني للمسارعة بحصار مدينة تازة التي سقطت بيده بعد مفاوضات لتتحول إلى أول عاصمة للمخزن الجديد لبوحمارة. عندها فقط أعطى السلطان عبد العزيز الأمر للأمير الصغير قيادة الجيش، واستدعى جيش عبد السلام المراني أيضا لتسييره نحو المتمرد الجيلاني الذي كان حينها يغزو القبائل وينكل بمعارضيه. فانقسم الناس بين معادين له جراء إمعانه بالقتل وموالين له خشية بطشه، لكن حقيقة واحدة كانت حينها أن الجيلاني بوحمارة تحول من مجرد ثائر ومتمرد إلى سلطان على مناطق من المغرب، ما جعله يفكر على طريقة الملوك ويقرر الزواج من بنات كبار القواد، وهو ما كاد أن يحدث عندما طلب يد ابنة القائد حمادة أحد زعماء قبيلة بني بوزغو، ولما أهديت له ورآها امتنع عن اتخاذها زوجة بسبب عدم جمالها بحسب بعض المؤرخين، ما جعل القائد حمادة يقسم على الثأر لكرامة ابنته، فاستدرج بعضا من أفضل قادة وعسكر بوحمارة إلى بني بوزغو ليعمل بهم السيف وينفذ مذبحة لم تبق أي رجل منهم، قبل أن ينضم بني بوزغو إلى جيش السلطان بوجدة وضواحيها في خطوة رأت بها مراجع تاريخية أحد أسباب سقوط بوحمارة فيما بعد، حيث لم تعد الكثير من القبائل تثق به رغم أن جيشه كان يتألف من 14 قبيلة، وتمكن من الانتصار على جيش السلطان بعدة مواقع، خاصة عام 1902، ما أسهم في إضعاف الدولة وإفراغ الخزينة، لتجد الدول الأوروبية فرصة في دخول المغرب من بوابة بوحمارة الذي أعطى فرنسا وبريطانيا وإسبانيا امتيازات عدة في أماكن نفوذه. السقوط. تناهى لأسماع السلطان خشية قبائل عدة من استتباب الأمر لبوحمارة، فكلف القائد المدعو المهدي المنبي بجمع الجنود من جميع مناطق المغرب ليتمكن المهدي من تجنيد 70,000 مقاتل ناقم على الطاغية بوحمارة، كما دعم السلطان في حربه المدني الكلاوي والتهامي الكلاوي، حتى جاءت معركة ثلاثاء النخلية التي لم تدم طويلا، وانهزم فيها بوحمارة عام 1903، وبقي معه أقل من 4,000 جندي، ما حدا به اتباع استراتيجية هجمات ليلية على محلات الجيش والمخزن وقطع الطريق بين تازة وفاس، كما هاجم قصبة أجناد قرب مليليا ثم وجدة، إلا أن السلطان استعاد وجدة سريعا ثم فتح طريق فاس. لم ييأس بوحمارة من مهاجمة وجدة وتازة بين الفينة والأخرى، كما أنه ظل متمسكا بمقاليد الأمور في سلوان آخر موطئ قدم له، مستفيدا من اتفاقيات عقدها مع فرنسا وإسبانيا تسمح لهما باستغلال مناجم في المنطقة مقابل مبالغ مالية كبيرة، إضافة إلى تزويده بالأسلحة من أجل عصرنة جيشه، حتى جاء يوم 29 من مارس من عام 1907 عندما دخلت فرنسا وجدة بحجة إعادة الأمن، إلا أنها بدأت تتوسع في أراضي بوحمارة وتحد من نفوذه،
في وقت كان القصر المغربي يشهد تغييرات جذرية بعزل السلطان عبد العزيز في 16 من أغسطس من عام 1907 وتعيين الأمير عبد الحفيظ الذي وعد الناس بالجهاد وجيش الجيوش لسحق جيش بوحمارة الذي هرب من سلوان وتسلل إلى الزاوية الدرقاوية، حيث تم القبض عليه مع 400 شخص هم كل من تبقى من جيشه وموظفيه، ووضع بوحمارة في قفص وتم سوقه للسلطان في 2 من أغسطس من عام 1909 ليعمد السلطان بعدها لإعطاء أوامر بتعذيب بوحمارة كل يوم، ثم أخذه وهو داخل القفص إلى الأسواق لعرضه على الناس ذليلا، قبل أن يتم إعدامه في سبتمبر من عام 1909 بطريقة وحشية، حيث يذهب مؤرخون إلى أنه رمي إلى الأسود ليأكلوه حيا، بينما تذهب روايات أخرى إلى أنه قتل بالرصاص وتم سلخ جسده قبل أن ترمى جثته بإحدى شوارع مدينة فاس، لتنتهي بذلك أخطر ثورة على النظام الملكي في تاريخ المغرب.